السلام عليكم. في الفيديو اللي فات شفنا la première méthode باش حسبنا le champ B créé par un fil fini ومن بعد لقينا واحد الكونكلوزيون pour un fil infini. دابا غادي نشوفو la deuxième méthode. La deuxième méthode غادي نشوفو هاد الفيكتور ZL فيكتوريال PM. ما غاديش نشوفو دي ال كتساوي و بي ام كتساوي وعاد نديرو البرودوي فيكتوريال، ولكن غادي نطبقو البرودوي فيكتوريال باغ ديفينيسيون. برودوي فيكتوريال ديال جوج ديال لي فيكتور شنو هو الموديول ديال الاول فوا الموديول ديال الثاني فوا السينوس ديال الزاويه بيناتهم. وانا شنو درت؟ الزاويه اللي ما بين دي ال اللي بالازرق و U ولا PM اللي الفيكتور يونيتير ديالو هو U اللي بالكحل، الزاويه ما بيناتهم هي تيتا، يعني هنايا غادي تكون الزاويه تيتا. دابا انا بغيت الزاويه ناخذها اون فونكسيون دو الفا ماشي ديال تيتا، ديال هاد الفا. كيفاش غادي ندير؟ ناخذ هاد المثلث اللي بالصفر اللي هو من او لبي لام، وغادي ندير مجموع الزوايا. شحال كيساوي مجموع الزوايا ديال المثلث؟ 180 درجه اللي هي بي، يعني هاد الزاويه اللي هي بي سور 2 زائد الفا الزاويه اللي بالصفر زائد هاد الزاويه هادي. وشحال هي هاد الزاويه هادي؟ هي بي كامله ناقص تيتا. هاد الزاويه هادي هي بي كامله ناقص تيتا، يعني هتجيني هي بي ناقص تيتا. شنو يساوي مجموع الزوايا ديال المثلث؟ بي. نسامبليفيو بي وهاد تيتا نديوها لهنا، تجيني تيتا كتساوي الفا بلس بي سور 2. يعني هادي شنو غيكون؟ كتساوي البرودوي فيكتوريال ديال دي ال فيكتوريال بي ام هو الموديول ديال دي ال يعني المسافه دي ال فوا الموديول ديال بي ام يعني المسافه بي ام فوا سينوس ديال تيتا اللي هي الفا بلس بي سور 2. والزاويه سينوس ديال الفا بلس بي سور 2 هي كوسينوس الفا، يعني غتجيني هنا دي ال بي ام كوسينوس الفا. باش تعرفوا واش الكوسينوس ولا السينوس كناخذوا دائره، وهاد لاكس هذا اللي كيكون هنا هو السينوس، وهاد لاكس هذا هو الكوسينوس. ملي كنمشيو في هاد الاتجاه كنزيدو بلس بي سور 2 وفي هاد الاتجاه موان بي سور 2. كيفاش؟ ناخذ مثال، مثلا السينوس ديال واحد الزاويه بلس بي سور 2 غيعطيني في هاد الاتجاه هو الكوسينوس ديال ديك الزاويه. مثلا السينوس ديال الفا بلس بي سور 2 يعطيني كوسينوس ديال الفا. كوسينوس ديال الفا بلس بي سور 2 غنمشي في هاد الاتجاه نلقاو هنايا موان سينوس، يعني كوسينوس ديال الفا بلس بي سور 2 يعطيني موان سينوس الفا. موان سينوس الفا بلس بي سور 2 يعطيني موان كوسينوس الفا. موان كوسينوس الفا بلس بي سور 2 يعطيني سينوس الفا. وإلا بغيت الاتجاه المعاكس ندير موان بي سور 2، يعني السينوس ديال الفا موان بي سور 2 تعطيني موان كوسينوس الفا، وموان كوسينوس الفا موان بي سور 2 هي موان سينوس الفا، وموان سينوس الفا موان بي سور 2 هي كوسينوس الفا اتسيتيرا. يعني هنايا السينوس ديال الفا بلس بي سور 2 هي كوسينوس الفا. هادشي ديروه في الورقه ديال الوساخ ماشي في الورقه ديال الامتحان، حيت استيوس كنستعملوها وصافي. نرجعوا للسؤال ديالنا. دابا دي بي شنو غادي ترجع؟ غادي ترجع لي مو 0 فوا اي فوا كنهضر انا على لا فالور ابسولو ديال دي مو 0 اي، حيت هادي لا فالور ابسولو ديال هاد البرودوي فيكتوريال. تعطيني مو 0 اي sur 4pi. La valeur absolue ديال dl vectoriel pm هي شحال؟ هي dl fois pm
cosinus alpha sur PM à puissance 3. هنايا PM à puissance 3 ولا PM شنو غترجع لي؟ غترجع لي mu 0 fois I 4 pi dl قلنا هي dz، حيت قلنا هاد المسافة هادي من هنا لهنا هي z، يعني هاد المسافة dl اللي هي صغيرة هي dz فوا كوسينوس الفا، و PM تسافليبيوها مع هاد أس 3 غتبقى لي 2، يعني غترجع لينا PM أو كاري. شنو غادي نديرو؟ عاوتاني دي زد ديجا حنا حسبنا دي زد في ليكزرسيس اللي قبل، لقينا انه هو ار ديد الفا على كوسينوس او كاري الفا، و بي ام حتى هي ديجا خدمناها حسبناها لقيناها هي ار على ايش؟ على كوسينوس الفا، يعني بي ام او كاري هي ار او كاري كوسينوس او كاري الفا. ديد بي لا فالور ابسولو ديالها، يعني نحيدو لي فيكتور، شنو ترجع؟ ترجع هي مي 0 اي sur 4pi fois dz. dz قلنا هي r ديد الفا على كوسينوس او كاري الفا فوا بي ام شنو هي؟ قلنا r او كاري على كوسينوس او كاري الفا، غادي تطلع الفوق وتضرب في كوسينوس الفا ترجع أس 3. غنسامبليفيو بهاد كوسينوس او كاري مع كوسينوس أس 3 و ب r او كاري مع هاد r، وترجعني مي 0 اي كوسينوس الفا ديد الفا على 4 بي ار، تبقى لي ار وحده لتحت. و الا بغيت بي، حيت انا فقط حسبت ديد بي يعني بي كامله، تكون هي لانتيغرال من الفا مين حتى الالفا ماكس. اللي ما عرفش منين جات هاد الفا مين و الفا ماكس يرجع الفيديو اللي فات، راه شرحنا هادشي ديطايي، فقط حنا كناخدو لا دوزيام ميثود باش نحسبو لو شون l'intégral ديال ديد بي. قلنا ان مي 0 كونستانت، لو كورون اي كونستانت، 4 بي ار كونستانت، تبقى لنا فقط l'intégral ديال الكوسينوس، يعني هادو غنخرجوه مي 0 اي sur 4 بي ار، تبقى لي l'intégral ديال الكوسينوس الفا ديد الفا من الفا مين حتى الالفا ماكس. و l'intégral ديال الكوسينوس قلنا هي السينوس، يعني غيجيني مي 0 اي على 4 بي ار سينوس الفا ماكس موان سينوس الفا مين. و الا بغينا الفيكتور يعني لو شون بي فيكتور غادي نضربوه في اوتيتر. الا بغينا بي بالفيكتور نلقاو هي مي 0 اي على 4 بي ار سينوس الفا ماكس موان سينوس الفا مين فوا بوتيتر. هذه هي ليكسبرسيون ديال لو شون بي اللي لقينا في الحصه اللي فاتت ولا في الفيديو اللي فات، ولكن هاد المره بهاد لا دوزيام ميثود. فوالا بهاد الريزولتا غادي نساليو الفيديو ديالنا. ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نديرو لا دوزيام ابليكاسيون اللي غادي نشوفو لو شون بي كريي بار اون سبير. الا كان عندكم شي استفسار ما تنساوش ديروه في الكومونتير. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا. السلام عليكم.